عليكم ورحمة الله وبركاته. انا منتظر، رجعت لكم فيديو جديد. مثل ما قلت لكم بالفيديو السابق، قلت لكم انه راح تنزل لعبة GTA 6، فانا حاب العبها. ولا تخافون، راح اشتري كمبيوتر، بس يحتاج يزيدون اللايكات والاشتراكات. والله مشتهيها، ومن هذيك اقدر احصل فلوس باعوا قناتي. انا ابدا ما اصعد 48، 6، 20، 49، 37، 56، 27، 94، 86، 12، 11، 124، و bye bye.